هل عمرك سألت حالك ليش ما بنسهل وإحنا نايمين؟ سبحان الله، في 5 أسباب لهذا الإشي. أولا، لما نيجي ننام الدماغ بثبط النشاط العضلي بالجسم، ومن ضمن هاي العضلات المسؤولة عن السعال. ثانيا، حساسية الجسم من المؤثرات الخارجية بتنخفض أثناء النوم، ومن ضمنها الأغشية المخاطية بقل تأثرها بالمهيجات الخارجية. ثالثا، ولكن مشان نفهم جمالية هاي النقطة لازم نعرف إنه السعال كتعريف هو عبارة عن زفير قصري أمام فتحة مزمار مغلقة، فأثناء النوم مراكز السعال بالدماغ تقريبا بتتوقف، ولكن بحكمة ربنا عشان نقدر نضلنا نتنفس أثناء النوم عنا آلية حماية واللي اسمها الزفير الوقائي، وهاي والحمد لله بتضل شغالة. رابعا، الوضعية الأفقية أثناء النوم بتقلل تراكم المخاط اللي بيسبب لنا السعال. وخامسا، أثناء مراحل النوم المختلفة نشاط الدماغ بتغير ليتركز على التعافي والشفاء. سلام.